بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نحكيو على آخر أخبار المنتخب التونسي في مواجهة المنتخب الهولندي نهار الخميس. نحكيو على مواجهة صعيبة باش تكون 8 نتاع الليل إن شاء الله. بالنسبة للأخبار اليوم باش تتمحور حول حراسة المرمى تاع المنتخب. نحكيو على ربما صبري بن حسين باش يكون هو الحارس الأساسي لعارين منتخبنا الوطني، باش نشوفوا هل انه قادر الحارس صبري بن حسين على حماية شباك المنتخب أو لا. باش نحكيو على إمكانيات هذا الحارس. دونك كملوا معنا الفيديو للنهاية، ما تنساش أكيد اللايك مهم ومهم جدا باش الفيديو يوصل للجميع. أكيد الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش توصلكم كل أخبار منتخبنا الوطني التونسي. نحكيو على صبري بن حسين الحارس الشاب، حارس النجم الساحلي، اللي من المنتظر أنه يكون هو الحارس الأساسي في المباراة القادمة. كما نعرفوا بعد إخفاق كل من مهيب الشامخ وأيمن دحمان في حماية شباك المنتخب، يأتي الدور الآن على صبري بالحسين من أجل إثبات ذاته ومن أجل أنه يحاول يوري شنو عنده. أنا بالنسبة لي ورأيي الشخصي وهذا يمثلني أنا، لو جات الجامعة بالرسمي اتخمم في مصلحة المنتخب وفي مصلحة اللاعب باش يكون حارس المستقبل، طبعا في حالة انه تخمم بالطريقة هذه ما تشاركوش في مباراة كيف ما مباراة هولندا، نظرا لسوء دفاعات المنتخب. نحكيو يعني على منتصر الطالبي، مدافع تعيس وتعيس جدا في النسخة الحالية لكأس العالم، يعني منذ ودية بلجيكا والنمسا. يعني لاعب كان سيء وسيء جدا. ما نعرفش شنو اسباب تراجعه الرهيب وتراجع مستواه المخيف جدا. نحكيو زاد على ديلان برون والا رقيق، ما نعرفش شكون باش يكون فيهم اساسي، لكن في زوز حالات بصراحه ما همش متناسقين وما همش متفاهمين مع بعضهم في خط الدفاع. نحكيو على تشكيله او تركيبه كامله للمنتخب التونسي ما هيش متفاهمه مع بعضها، وجوارات معناتها فما جوارات حتى ما هيش تحمل بعضها، حتى من التصريحات تفهم كل شيء. دونك انت قاعد لهنا تغامر بالحارس، معناتها ربما تطيشوا في حاجة أكبر منه. مازال حتى ما عندوش تجربة إفريقية ولا تجربة معناتها كبيرة. عمره ما شد في كأس عالم ولا في كأس إفريقية ولا في تظاهرة كبيرة، فأنت تحب عبارة ترميه مباشرة، وهذا اللي أثبتته التجربة مع مهيب الشامخ. يعني صحيح مستواه كان جيد في البطولة مع النادي الإفريقي وكان مستواه مستقر وكان من أفضل حراس البطولة، ولكن في كأس العالم وعلى مستوى عالي تختلف الأمور بالكامل. صبري بن حسين كنا متفقين أنه حارس ممتاز، ولكن ما ينجمش بصراحة. ربما الضغط نجم تريسكي قد ينجم روحه، ربما لو كان شخصيته قوية برشا، لو كان مثلا يأمن بقدراته، ربما يصنع من روحه نجم في المنتخب. كيف ما لا قدر الله ربما تدمر مسيرته وربما يخسر مكانه في المستقبل معناتها ونهائيا. نتصور هذا شنو اللي صار مع مهيب الشامخ بصراحة بعد المشاركة المخيبة للآمال، خاصة معناتها الأداء اللي يخيب ظن الكامل التونسيين وكامل الشعب. بصراحة أنا راهو لهنا مانيش كونتر ومانيش ضد. كيف نبداو نحكيو على المنتخب التونسي لازم نبعدوا كل الانتماءات، نبعدوا كل الألوان. أنا ما يهمنيش شكون يشد، سواء بشير بن سعيد حارس الترجي الرياضي التونسي، يشد الشامخ، يشد دحمان، بن حسين، اي واحد يشد انا ما يهمنيش. اللي يهمني انه اللي باش يشد حراسة المنتخب يكون في المستوى وقادر على حماية عرين المنتخب وقادر انه يعاون فريقه. هذا هكا المونتاليتي لازمها تكون. صحيح هاني انا مكشخ، ولكن نقول لك مثلا عادي لو كان ما يشدش بشير بن سعيد، ما هيش نهاية العالم ابريتو. ف معناتها ما يلزمناش نقعدوا نخموا في المنتخب مع الالوان. بالنسبه لنا نحن في المنتخب لازم اللي يكون حاضر اللي باش يعاون اصحابه هو اللي يشارك، هذا هو الصحيح. يعني اللي يكون افضل هو اللي يشارك. انا بالنسبه لي في المسابقه هذه حتى صبري اللموشي اللي عمل تصريح وقال، قال لك راني كنت حابب نجيب البشير بن سعيد في تظاهره المونديال الحاليه، لكن تم رفض هذا الشيء من المكتب الجامعي. قالوا له عندك الحق، كان
في بن حميدة، تزيد أكثر من بن حميدة ما عندكش الحق. ونزيدكم زيادة حتى في النادي الإفريقي راهو حب يجيب ربما الزعلوني، ولكن هذا ما تم رفضه من الجامعة. قالوا له عندك الحق في انتداب في لعب فراس شواط وفي مهيب الشمخ فقط، ما عندكش الحق تزيد حد آخر. دونك فضيحة كبيرة في المنتخب التونسي، معناتها إلا مش هو اللي عامل القائمة، وهذه حاجة عارفينها قبل، لكن خرج هو بتصريح قالك انا اللي عاملها وحد متدخل في قراراتي، وهذا اللي ما جددش على التوانسه الكل، خاصه كي سمعنا الاسماء الموجوده في القائمه. دونك حسب رايي الشخصي، ما نعرفش كان توافقوني ولا، نتصور انه صبري بن حسين مصاب كان يبقى مره هذه ما يشاركش، ما يسالش، يحضر روحه، ربما لو كان يلعب على مستوى عالي ياخذ فرصته على مستوى عالي مثلا في كأس إفريقية ولا ما نعرفش كيفاش، من بعدها بعد ما يتم اختباره في وضع حقيقي أو في معناتها رهان حقيقي ويكون في المستوى، بعد نجم تعطيه فرصته، يكون يكسب ثقة في النفس ويكون يكسب زادة خبرة. عامل الخبرة مهم ومهم جدا، خاصة عامل الضغط النفسي على اللاعبين، هذا اللي ما تحملوش مهيب الشامخ، ربما عنده الإمكانيات أما ما عندوش يعامل الخبرة، هذا اللي كان ينقص اللاعب هذا. في ختام الحلقة هذه ما تبقى لي نقول لكم كان شاركونا آرائكم في التعليقات، شكون الحارس الأول للمنتخب في المباراة القادمة حسب رأيكم، وهل من الممكن حسب رأيكم إعطاء فرصة لصبري بن حسين أو أنها مجازفة بمسيرته. وما تنسوش أكيد اللايك مهم جدا باش الفيديو يطلع، والاشتراك في القناة، تفعيل الجرس بتوصلكم كل أخبار منتخبنا الوطني التونسي. دمتم في رعاية الله وحظ أوفر المنتخبنا الوطني.